اثبت على الطاعة وزود محبتك، والنفس عند الناس حسن نباها، وادمح عن العالم ولو كان سبتك، الخلق للخالق تفيل بجزاها، واحلم عن الجاهل ولو كان بهتك، الحلم سيد الخلق للي قواها، واقرب من الله ثم بعد صف نيتك، لا تتعبك سوء الظنون وشقاها، اقرب من الله ثم بعد صف نيتك، لا تتعبك سوء الظنون وشقاها، بعض الظنون توردك لين حفرتك، حسن ظنونك واستعذ من بلاها، ود الفروض وكثر دعاك بسجدتك، ونفسك عن الشهوات اكبح هواها، أمارة بس وتدهوت ودهوتك، لا تتبعها واطلب الله هداها، وعينك عن المنكر تبوي منك صدتك، خوفك من المنكر ياتي بعماها، عينك لها حق من الله دمعتك، وليا حصل هالشي لا لا تعصاها، عينك لها حق من الله دمعتك، وليا حصل هالشي لا لا تعصاها، دمع نزل لله حرق فيه وجنتك، ينجيك من نار يحرقك رضاها، وعن الأغاني ريح اليوم طبلتك، لا تزعج اذنك بالأغاني وغثاها، حتى يله وما فاد بل زاد غفلتك، ولا رفعت الأذان حسن صغاها، واسمع كلام اللي على الحق نادتك، أهل التقى والعلم جاوب نداها، قول الحكم افهم واحسن تنصتك، ترى الحكم طب القلوب ودواها، واليوم شي تجعل على الخير مشيتك، رجلك عن الزلات تبعد خطاها، جريتها للفسد وللنار جرتك، لكن على المسجد امشي معاها، بضف بيت الله تزداد بهجتك، بيت الولي خير الأماكن دعاها، ترتاح فيه بقعدتك ثم قومتك، ونور على وجهك دوم غشاها، ويدك الفعل الخير زدها بعطيتك، ولا الفعل الشر اقطع عراها، وزك وتصدق دامها باستطاعتك، عند الولي المعبود ينمي عطاها، واتلك المال السحت يمغص بمعدتك، مال الحرام ما دام مفهم لغاها، فوقك ولي العرش مدبر معيشتك، هو عالم بالحال عارف خفاها، ومن الحرام فضي اليوم جيبتك، لقمة حرام ما شبعت من كلاها، ولا الحلال لو لقمة بيوم تفتك، يا محلى اللقمة ومحلى شقاها، وحصن لسانك ما طلعت فيه شفتك، تثير ناس زد هفتبه وهفاها، وزن كلامك قبل تبدي بكلمتك، كم كلمة والموت جا من وراها، اختر ثمين القول مع حسن لهجتك، ثم اختصرها للذي جد وعاها، احفظ كلامك ولا تكثر بهرجتك، وقول اللطف واللين هم ابتغاها، وترى لسانك بالملاه وصورتك، حسن بها باللفظ يبهي بهاها، وعلى اخوانك لا تكثر بغيبتك، فانتاك لهنين الحمتك شواها، ولا تنقل النمة ترى تبان نمتك، في المجتمع والناس هذا جزاها، واستر على المخلوق تستر خطيتك، عند الولي كم خطية رفاها، درب الحرام لا تجي فيه خطوتك، نفسك عن الشتسة تبعد نحاها، والجار حذر الدس عنه غريفتك، حقوق جارك واجب لك وفاها، لا تبات وهو جايع وقسمه بتلتك، عادات للأجواد تحشمك صراها، والضيف رحبه وارته بمركتك، اليالفوك ضيوف ترم الحاها، والصدق لو هو مر خله طبيعتك، الشمس ما أدنات شي غطاها، وعن النفاق والتذبع لن بتوبتك، جميع هالأشياء مستحيل تخفاها، وترى الحسد راس الفسد ليت باغتك، يا محرم ناس الخير معاها، أهلك بها أجسام أهز ود بقوتك، أحرق مداين ثم دمر بناها، وامك وابوك عطهم وزود بحسنتك، ذكرهم الله حقوقهم لا تعداها، ووصل زريب ما يبي يشم ريحتك، تن الرماد اموك عينه تحذاها، واحفظ صديقك لا رفا فيك زلتك، ترى النشامه تحتفظ لاصدقاها، اختر صديق يفرح بحين جيتك، فعول المكارم لجل عينك حواها، ولا ترى الرديان لا احتج تعافتك، رديان وسم يسمها من رداها، طرد المجفي حاصل منه طردتك، لا تطرد المجفين وتجري وراها،
طرد المجفي حاصل منه طردتك، لا تطرد المجفين وتجري وراها، نزه جنابك ومشدينك ومولدك من حاز عن الدين نفسه وطاها، واحمد الرب والكون للخير ثبتك، وارفع له الكفين في منتهاها، وخل النبي محمد رسولك وجدوتك، وصلي عليه اعداد صبح ومساها عليه الصلاة والسلام. سلامتكم. شلاش باتل الرويل.